نبدأ. يا شباب تسمعوني؟ يا شباب تسمعوني؟ يا أستاذ تسمعني؟ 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 هنا مضبوط. شباب شباب سكوت لو سمحتوا، قاعدين نسمع الأستاذ أبو. تفضل يا أستاذة. شكرا لك. أحيانا يكون من الصعب إنه نحس إن في حد بيسمعنا. زملائي وزميلاتي محققي ومحققات التعايش كلنا بنحب الكلام، ولكن عشان نوصل لمحادثة هادفة وتحديدا في حال حصل نزاع لازم إنه نسمع بعض، عشان بكذا ممكن نوصل لأرضية مشتركة بيننا. نفسي أعيش ببيت كله حب وأمان واحترام لي ولعيالي. أها، قصدك إن أنا أب مش تمام وإن أنا ما أوفر لكمش لا حب ولا أمان في البيت هذا؟ شفتي كيف قدام عينك تهيننا قدامك؟ يا ابني انت قدك الخير والبركة، أمل ما تقصدش الأشياء اللي انت تفكر فيها يا ابني. يا كمال والله العظيم إنني ما أقصدش، أني بس زوجتك ومن حقي إنني أحس بالأمان وبالحب وبالاحترام ببيتي، وأني بصراحة استويت أشك إنك تحبني أو حتى تحب العيال. صرت أفهمك غلط، ما عاد أحب العيال. يا أمل كلامك هذا يجرحنا، أكيد أحبهم وأكثر من أي شيء. للأسف إن سوء الفهم دائما ممكن، وبصفتنا محققي ومحققات تعايش بنحاول دائما تجنب سوء الفهم باستخدام الاستماع الفعال. والاستماع الفعال بيتكون من 4 عناصر. أولا التركيز والانتباه، وهذا يعني إنه إحنا بنبذل قصارى جهدنا عشان نتجنب مصادر الإلهاء واللي لها أشكال مختلفة مثل التكنولوجيا كرن الهاتف والرسائل القصيرة أو التعب والتوتر، واللي نتائجها تكون مثل شرود الذهن أثناء الحديث. فلازم إنه نخصص وقت ونختار مكان هادئ ومناسب للمحادثة. وإذا تشتت انتباهنا بغض النظر عن السبب فلازم إنه نكون صادقين مع أنفسنا ومع الطرف الآخر ونأجل المحادثة. العنصر الثاني للاستماع الفعال هو إنه ما يكونش عندنا قدر الإمكان أحكام مسبقة. عند كل محقق ومحققة جيدين دفتر ملاحظات صغير لتسجيل الدلائل والمعلومات الأساسية حول الحقائق اللي تم رصدها، مش كده؟ عشان كده خلونا نستخدم دفتر ملاحظاتنا العقلي لتسجيل كل المعلومات زي ما بنتلقاها، ونكون قريبين قدر الإمكان من اللي بيقوله الشخص، ونتجنب كل التعليقات اللي تمر بأذهاننا. وقت الحديث نستعمل الإيماء والتواصل بالأعين، ونعيد صياغة الإنقال كطريقة للتواصل المستمر مع رفيقنا أو رفيقتنا في الحديث. العنصر الثالث للاستماع الفعال هو إنه إعادة الصياغة بتعطينا الفرصة للتحقق من فهمنا للشيء اللي انقال، ونرجع لدفتر ملاحظاتنا ونتأكد من الدلائل والمعلومات اللي سجلناها. وغالباً ما تكون ردة فعلنا على حسب فهمنا للشيء أكثر مما تكون على الشيء نفسه. نفترض إننا عرفنا إن في تناقض ما بين اللي انفهم واللي انقال. في هذه الحالة لازم نطرح أسئلة ونطلب توضيحات، وهذه هي الخطوة الرابعة من الاستماع الفعال. وتعتبر الطريقة اللي نطرح بها الأسئلة مهمة جدا، ولازم نركز قدر الإمكان على المشكلة مش على الشخص. مثلا نقوم بالانتقال لمنزل جديد ويوعدون أصدقائنا بالمساعدة بتحميل الأثاث في اليوم المحدد ما حد يحضر. إذا كان السؤال ليش خذلتوني، فهذا معناه إنه إحنا بنوصل المحادثة لطريق مسدود وما بنركزش على القضية بقدر ما نعطي أحكام على الآخرين ونتهمهم بالخذلان. كذا يصير الحديث مليء بالعواطف وممكن إنه يخرج عن نطاق السيطرة بسهولة. بدل هذا إذا كان السؤال إيش الشيء اللي منعكم من الحضور عشان تساعدوني زي ما اتفقنا، هنا إحنا بنركز على القضية. دعوة الأصدقاء لشرح سبب عدم الحضور يعني هنا إنه إحنا بنطلب منهم تفسير دون الهجوم أو الاتهام بالخذلان. نتيجة استماعنا الفعال هي التجاوب العاطفي، والتعاطف يعني القدرة على فهم مشاعر الشريك في الحديث ونحط أنفسنا محله، وهذه مهارة نقدر التدرب عليها. إحنا بنمهد الطريق للتعاطف عبر ممارسة الاستماع الفعال وعدم إصدار الأحكام المسبقة والسعي إلى قدر أكبر من الوضوح في أحاديثنا. توأم التعاطف هو الصدق. من المهم أن نكون صادقين في مشاعرنا وأفكارنا خاصة تجاه أنفسنا. إذا تظاهرنا بأننا بخير ونحن عكس ذلك فالطريق نحو الأرضية المشتركة يصير أكثر وعورة. كل ما مارسنا الاستماع الفعال في حياتنا اليومية
سهل اعتمادنا عليه في المحادثات الصعبة. لكن في بعض الأحيان يكون وجود أشخاص مثل فايزة ضروري لتسهيل المحادثة. هذا هو الشيء اللي يربطنا ببعض أنا وأمل، حبنا لعيالنا. صح كلامك، واني مستعدة اسوي اي شيء عشان عيالي. وأنا كمان. هيا شفتوا ان في شيء يجمعكم وفي شيء مشترك بينكم. هيا خلونا نبدأ من هذه النقطة ونفتح صفحة جديدة. تمام، أنا اشتي عيالي يعيشوا مبسوطين، واشتي نتساعد ونكون واقفين جنب بعض عشان نوصل للهدف ده. وهو صح انه في بين احنا خلافات ومشاكل، بس اني مشيش ده الشيء يأثر عليهم. لو سمحت يا كمال، نشي نكون أكتر هدوء وأكتر تفاهم عشانهم. من عارف، يمكن حبنا احنا القديم ما يرجعش زي ما كان، وده شيء قاهرني ويحز في نفسي، بس على الأقل نكون عملنا اللي علينا عشانهم. لو سمحت يا كمال، الله يخليك. تمام. ها كمال، ايش قلت؟ طيب بنحاول، والله إن أنا أحبهم من قلبي، وسعادتهم أهم شيء بالنسبة لي. استمع كمال وأمل بفعالية لبعضهم البعض، واكتشفوا أرضية مشتركة بينهم اللي هي حبهم لعيالهم، وهذا الشيء اللي ساعدهم في التعامل مع القضايا المعلقة بمزيد من التعاون. يساعدنا إيجاد أرضية مشتركة على التعامل مع النزاع بشكل بناء، وهو بحث له أهمية حاسمة عشان نحقق المزيد من التعايش في مجتمعنا. يلا ألف سلام للجميع، وخلونا نتذكر دائما المراقبة، التفكير والتحليل، وبكذا نكون محققين ومحققات التعايش.